السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي صبحتوا على خير؟ المهم انا كاينه في السوق اليوم، السوق ديال الثلاث، سوق الثلاث ولكن ماشي الثلاث ديال الخميسات، الثلاث ديال جيري اللي كيسمع بجيري. المهم البنات ها هو السوق. المهم انا دابا البنات غنمشي نصور لكم عند واحد السيد، غنصور لكم الخضرة شحال كدير. هانتوما البنات، ها مطيشه، ها الفلفله، الباذنجان. لا لا غير كنشوف دابا كنصور. المهم كلشي موجود تبارك الله، الخضرة غزاله تبارك الله. شوفوا courgette ما شاء الله. هانتوما كل حاجة غتعرفوا الثمن ديالها. شحال بطاطا استي سمير؟ بطاطا 160 و الخيار 120. الفقوس شحال؟ 7 دراهم الفقوس. ال courgette 6 دراهم. ال courgette 6 دراهم واللفت؟ اللفت 6 دراهم. 6 دراهم 120 ريال. والسلاويه؟ 7 دراهم. 7 دراهم 140 البنات. خيزو 6 دراهم. خيزو 6 دراهم البنات. واللوبيا؟ 8 دراهم. 160 8 دراهم. بوتنجان؟ 6 دراهم. 6 دراهم 120. فلفله 160 فلفله البنات. ومطيشه؟ 7 دراهم. 7 دراهم 140 ريال. السويله الكيلو 140 الكيلو البنات تبارك الله. السويله فن، راه كلينا وحده على الريق، كلينا البنات السويله على الصبيح مازال كاع ما فاطرين. المهم تبارك الله. والبصله؟ البصله 60 ريال البنات الخضاريه. والجلبانه؟ الجلبانه 220. الخص درهم ياك؟ 30 الخص البنات. والبربه 4 دراهم القبطه. والربيع راه باين الثمن ديالو البنات، 30 ريال، جوج ب 30 ريال. والنعناع درهم. ها هو صافي النعناع 40 ريال. المهم البنات ها الخضرة تبارك الله غزاله. نعم لا لا ما يقولوا والو. لا تبارك الله الخضرة عندك زوينة. بطاطا البنات جديدة، هاي البطاطا زوينة جديدة، ها زوينة تبارك الله. نتوما البنات ها السوق مازال البنات خاوي حيت جينا بكري، داكشي علاش باقي خاوي. وكاين الناس اللي ما كتبغيش. المهم السوق باقي خاوي، ما فيهش الناس بزاف. هانتوما البنات تصاور، نتوما البنات السوق زوين والله، ولكن باقي خاوي البنات، خاوي ما عامرش بزاف. هانتوما البنات الدجاج الرومي 500 ريال الكيلو، ها هو الدجاج. المهم هانتوما البنات القصاعي التقليديين والغربال والطواجن، شوات الصغيورين. شحال اخويا هادو؟ زوين. انت وخديجة شي واحد؟ انت شي واحد زوين هادو. هاكي شدي. حنا غنديو البنات واحد زوين. هذاك النهار ديك صورت لكم ديك الوصفة ديال الطين. المهم غندي واحد الغراف دابا. هانتوما البنات تبارك الله اللحم جديد وصغير تبارك الله. هانتوما البنات هذا راه عنزي. بلاتي خديجة شحال العنزي؟ 1700 الكيلو البنات العنزي. والغنمي 1600، والغنمي 1600. والكرشه 600 ريال، 600 ريال الكيلو. اللحم الراس 1200، اللحم ديال الراس 1200. حنا راه خدينا الصباح، راه الصباح خدينا منه تبارك الله. الله يجيب التيسير اخويا. المهم تقدينا من والريوس، الروس 600 لواحد، 600 لواحد تبارك الله اخويا عليك. الله يجيب التيسير، ماشي مشكل. انتم المهم البنات ها الحوت تبارك الله، ربي يخليك بارك الله فيك، الله يكبر بكم. كنعانيو في هذا الغلا، بارك الغلا الغلا. شحال السردين قلتي؟ 260 السردين البنات، زوين ما شاء الله جديدة البنات. ها انتم باش تعرفوا السردينه جديدة كتكون واقفة، كتكون شاده راسها تبارك الله. زوينة هادشي غزال. وشحال هادي اش كيقولوا ليها؟ هادي المعيزه. المعزه ها عرفتها. شحال هادي الكيلو؟ 400 البنات هادي الكيلو. وهاد هادي 300. 300 طون. طون. الشر 400. الشر 400 20 درهم البنات، 20 درهم ما كيعرفش بالريال. وهادي حتى هي 20 درهم. وهادي هذاك حتى هو 20 درهم. 20 درهم البنات تبارك الله. هادشي غزال، الله يسهلك الامور، الله يجيب التيسير اخويا. والناس ديال خميسات غيجيو يتقضاو ان شاء الله. قولي لهم فين. راه قلت لهم السوق هذا ديال جيري ياك، السوق ثلاثة البنات ديال جيري. مرحبا بكم، تبارك الله هادشي جديد وزوين. شكرا اخويا، راه جبت. المهم البنات، ها السوق ديال الثلاث ديال جيري. المهم خليتكم على خير وتهلاو في ريوسكم، ما تنساويش البنات واحد abonné، واحد j'aime، الله يسهل عليكم البنات، وشكرا لكم. وكنتمنى ان شاء الله تبقى تتابعوني، ومازال ان شاء الله غنصور لكم، زعما مازال ان شاء الله انا غادي خطوة بخطوة ان شاء الله باذن الله. شكرا لكم البنات، والسلام عليكم، ان شاء الله فيديو قادم ان شاء الله.